فد صباح الهلال، اكو فد اليوم الحلقة اسمها صباح الهلال. فد يوم جمعه خابرني واحد من الشعراء، قال لي: صباح الهلالي ماتت بيبيته، نسميها جدته. حبوبته. ماتت حبوبته. قلت له: بالزعفرانيه بيتهم؟ قال لي: فاتحة بالزعفرانيه. يابا نلتقي بجمعية الشعراء بالاعظميه. جمعه التمينا، جابوا باص كبير ورحنا. انا قعدت، صارت بالخانه الاخيرة. على فكرة استاذ وليد، الخانة الاخيرة شو يسموها؟ خانة الشواذ. رحم الله والديك، شعورك. العفو، اكو هذا اللي ينمل موجود، اللي ينمل. لا لا. لا، راح الفاتحة. لا. فاتحه. ما خلينا نرجع لي. رحنا للفاتحه، بما انه انا قاعد بالخانه الاخيرة شو اسمها؟ خانة الغزلان. رحم الله والديك. نزلنا، فصباح لابس شاد الغتره مالته، كان هاي سيارة الجص. اخوان، ترى هاي نص تاليف هذا. لا لا، مو تدري. تقدر تقول شيء، انت تحلف وانا انا اقدر احلف. المهم جو الولد هو بالركن مال الشادر: البقاء في حياتك، البقاء في حياتك. بما انه انا اخر واحد فبوست، قلت له: ابو شمس، البقاء في حياتك، ومتنق اني ان شاء الله مثواها الجنه. قال لي: الجنة النار. المهم قلعناها. ليش ليش؟ انا دا اصافح بيه، دا اصافح بيه حتى الناس مسح. قلت له: شنو الموضوع؟ ليش صباح؟ قال لي: دخل الفاتحه، تقعد وانا ترى الفاتحه، رحم الله والدي من يخلص الفاتحه. قلت له: سولف لي. قال لي: هاي عندها دوام، تقعد بال7 الصبح، حطت البساط، هم حوش عندهم فد البساط، وحطت الدولكه مال الماء، حطت الشاي، تراقب رايح وجاي. يقول قعدت من الصبح، يبدل مبدل طالع، باوعت عليه: ها وين محنبط اليوم؟ ما حكيت يا مرة كبيرة، احكي وياك، وين؟ فاطك وانت محنبط؟ ما حكيت. يقول درت وجهي ورحت قاعد، حطوا لي الغسل بالوحدة الظهر جيت. يقدر زايد، إيه. تصقع الشمس، تصقع، نفس القعده، نفس الشاي بس. طب صباح فتح الباب، قال: ها اظن ما خليت شارع باب رحت اليوم، وين كنت تتخن؟ مرة كبيرة تصدق. يقول درت وش طبعا، خاب صبيح، لو بيك خير شا سويت حلك، هو حل ما تعرف حل، يجوز واحد عتاق، شو اسوي عمي هناك صاحب ولكم، فكوا لنا الباب خلينا نشوف ان شاء الله مساجين. من تفوز؟ اي راح اللي جاي فتحوا. يقول قلت له: صباح، فتحوا لي الباب. فتحوا الباب، 5 دقائق اخذت غيبه، 5 دقائق كاوليه، بابا كم مفتوحة 24 ساعة.